وقف قبل ما تضيع عليك الجهوي بسبب خطأ واحد كيديرو اغلب التلاميذ. هذا الخطأ هو كيحسبوا المحلي سهلة وكيهبط التركيز، ولكن في الحقيقة الجهوي ما كيرحمش. النقطة ديال المحلي سواء كانت زوينة ولا خايبة، هذا ما كيغير والو، حيت الجهوي فيه دروس جديدة. في الورقة ديال الامتحان كيكونوا عندنا 5 ديال التمارين، وكل تمرين عنده دروس معروفين وكيتعاودوا بنفس الطريقة. التمرين الاول كيكون عندنا فيه les équations، les inéquations، système de deux équations à deux inconnues. التمرين الثاني كيكون فيه تمرين شامل حول statistique. التمرين الثالث vecteur et translation، repère dans le plan، équation réduite de la droite. والتمرين الرابع كيكون تمرين شامل على fonction linéaire et affine. واخر تمرين اللي كيكون في الدرس ديال géométrie dans l'espace. انا هنا باش نسهل عليك الطريق غنبداو سلسلة جديدة، سلسلة الجهوي، كل نهار reel، وكل reel غادي نشوفوا فيه ال résumé ديال الدرس، القوالب اللي كيتكرروا، واهم التمارين الماخوذة من جهويات سابقه. الا باغي تضرب النقطة مزيان دير follow دابا، حيت القادم اجمل باذن الله.